السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذ ديال السنة الأولى إعدادي، مرحبا بكم في هاد لا فيديو هادي. نشوفو فيها واحد مثال ديال واحد الفرد في مادة علوم الحياة والأرض. غادي نشوفو كذلك التصحيح ديالو كامل، شرح مبسط كما العادة. غادي نخلي لكم السيت فين تقدروا تيليشارجيو فيه شي بي دي اف ديال هاد ليكزام بالتصحيح ديالو. المهم نبداو على بركة الله. عندنا هنايا ليكزيرسيس 1. ليكزيرسيس 1 هنا فيه واحد لا فيغور، واحد الوثيقة، واحد الدوكيمون. فيها هادي سي اون سيلول، وهادو سون دو بليزيور سيلول. قال لك هنايا ريبريزونتي اننا يعطيو لي نون السميات ديال كل اليمون. هنايا عندنا ليليمون واحد جوج تلاتة ربعة خمسة. هادي لي سيلول. هنايا كنعرفو لا سيلول كو سوا اون سيلول فيجيتال ولا انيمال، يعني خلية نباتية ولا حيوانية، عندهم توجور لي ميم كومبوزون. لي كومبوزون لي شفنا في الدرس هما لو نوايو، لو سيتوبلازم اي لا ممبران سيتوبلازميك. اذا هنايا واحد، هادي سي اون ممبران سيتوبلازميك، هو داك الغشاء ولا الغلاف اللي تيكون على برا الجدار. ايضا نقدر نقول بلي جدار. جوج هو هاد اللي الوسط داخل لا سيلول تنسميو لو سيتوبلازم. و ثلاثة هذا لو نوايو. هنايا من بعد ربعة هنا قالك اتر فيفون فورمي دون سول سيلول، يعني كائن حي مكون من خلية واحدة. يعني حنا كنعرفو ملي تيكون هاد الكائن مكون من خلية واحدة كنسميوه اوني سيلولير، يعني اوني يعني واحد، اوني سيلولير. من بعد هنايا في 5 قالك اتر فيفون فورمي دو بليزيور سيلول، يعني بزاف لي سيلول، يعني بلوري سيلولير، يعني بلوري من بليزيور. اوكي، يعني 5 بلوري سيلولير. ليكزيرسيس 2 هنايا عندنا واحد لوبسيرفاسيون ميكروسكوبيك اللي هي ملاحظة مجارية ديال واحد الخلايا. هنا قال لك رياليزي ان شيما ليجوندي دو لوبسيرفاسيون ميكروسكوبيك، يعني هنايا غنعاودو نديرو واحد الشيما، نرسموه حنايا. نرسمو هنايا دي سيلو، داكشي اللي كنشوفو غنرسموه ونديرو السميات ديال كل وحده. انا مثال ترسمونا سيلول حدا سيلول حدا سيلول. من بعد هنايا في هاد واحد ديرو هنايا لو نوايو، جوج هذا للوسط سيتوبلازم، ثلاثة هذا لا ممبران سيتوبلازميك. يعني هاد لي كومبوزون راه في كو لا سيلول فيجيتال ولا انيمال عندهم نفس لي كومبوزون. ومن بعد ديروا لو تيتر، ملي ملي ديروا لو شيما ضروري خصكم ديروا التيتر ديالها، سي اون اوبسيرفاسيون ميكروسكوبيك دون سيلول، باش تكملوا الجواب ديالكم. من بعد هنايا السؤال جوج قالك جوستيفي que la préparation a été réalisée à partir d'un être vivant. يعني هاد بين لينا بلي هاد بريباراسيون اللي درنا ديال لي سيلول بلي هذا راه كائن حي منين خدينا هاد شونتيون. يعني هنا il s'agit d'un être vivant parce que la cellule est l'unité structurale de tous les êtres vivants. حنا كنعرفوا بان كاع لي êtres vivants que soit animal ولا végétal راه l'unité structurale ديالهم هي لا سيلول. مادام هنا عندنا لا سيلول اذا سي ان être vivant. السؤال 3 قالك il s'agit d'une cellule animale ou végétale, justifie. هذه il s'agit d'une cellule végétale. Pourquoi? Parce que هنايا لا فورم elle est rectangle، و في لا سيلول انيمال كيكون عندها لا فورم بحال ان سيركل، تيكون داير. هنايا لا سي ان ريكتانغل. دوزو ليكزيرسيس 3. هنا قالك فلاش ليكسبرسيون دو كولون ا افيك كيل كونفيان سور لا كولون بي. يعني هذا واحد التمرين باش تيستيو المكتسبات ديالكم. نبداو بالميليو ناتوريل. ميليو ناتوريل هذا سي ان انفيرونمون فورمي دو اون كومبوزون فيفون اي دو كومبوزون نون فيفون. يعني ان ميليو ناتوريل راه فيه دي كومبوزون، يعني واحد الكائنات اللي هما حيه وفيه كائنات اللي غير حيه. مثال ديال الكائنات الحيه الحيوانات، النباتات. كائنات الغير حيه مثلا بحال الماء، الهواء، هادو سون دي كومبوزون نون فيفون. Microphones sont l'ensemble des animaux dans un milieu naturel. هادو لي ميكروفون هما واحد الكائنات حية. Une cellule
هي l'unité de base structurale et fonctionnelle des organismes vivants. هذه هي l'unité de base هي la cellule pluricellulaire, être vivant formé de plusieurs cellules pluricellulaires. Tissu, c'est un ensemble des tissus ont la même structure et la même fonction. tissu يكون عندنا la même structure. les cellules اللي تكون عندنا بزاف عندهم la même structure et la même fonction, يعني نفس التركيبة ونفس الدور. Unicellulaire هي formée par une seule cellule. Non vivant يعني غير حي هو c'est un composant non vivant dans un milieu naturel يعني ماشي عايش. Le flore c'est un ensemble des végétaux dans un milieu naturel. L'exercice 4 هنا قال لك répondez par vrai ou faux. Un milieu naturel est formé seulement du vivant. هذا faux. Un milieu naturel peut former du vivant et des non-vivants aussi. ماشي seulement les vivants. Un milieu naturel est caractérisé par sa diversité, sa richesse en êtres vivants. C'est vrai. Les êtres vivants ne sont pas répartis au hasard dans un milieu naturel. C'est faux. Les êtres vivants ماشي كل الاتر فيفون داكشي بالقانون ديال الطبيعة ماشي او هازار. بالنسبة هنا من مورا قالك ان اتر فيفون pluricellulaire formé d'une seule cellule est faux, elle est formée de plusieurs cellules. Un tissu est formé des cellules différentes. هادي قلنا لا خصهم يكونوا on la même structure et la même fonction, يعني نفس التركيبة ونفس الدور ماشي différentes. آخر جملة اللي نشوفوها هي dans un milieu aquatique يعني واحد الوسط اللي هو مائي l'air est la composante non vivante de ce milieu. هادي فري. هنا عا بغاو يدوخوكم بهاد لو ميليو اكواتيك هي كو سوا لا ميليو اكواتيك ولا تيريست l'air elle est toujours un composant non vivant. يعني ماشي حاجه عطاونا اكواتيك يعني يقدر يقول لكم dans un milieu terrestre المهم l'air اللي كيهمنا هو l'air c'est un composant non vivant. وصافي هادشي اللي كاين ومع السلامه ان شاء الله نتلاقاو مره اخرى.